نائب يروح هو ومرته ايفاد لألمانيا، ويجيب ال receipt، يجيب الفاتورة من مستشفى من ألمانيا، يقول لهم أنا سويت عملية، اصرفوا لي هذا المبلغ. يجي المحاسب يصرف له. واحد باللجنة القانونية كردي عايش بألمانيا، يعرف لغة ألمانية، يقرأ بالفاتورة مكتوب تجميل مهبل، عملية تجميل وتبييض مهبل، يعني العضو التناسلي الأنثوي. طبعا النائب ما عنده مهبل، يطلع الشغلة ماخذ مرته مسوي لها تجميل، عملية تجميل وتبييض مهبل. هذا بالقانون أخذها، القانون اللي سنوه مجلس النواب لنفسهم، اللي سندته الطبقة السياسية لنفسها، واللي قال عنه مشعان الجبوري بأنه أكبر سرقة في التاريخ، هذا بالقانون. الطبقة السياسية اللي قابلة بأن تأخذ هذه الأموال، اعذروني أنا وجهة نظري أقول هذه سرقة.